تكون سنة خير عليكم وعلينا وعلى سوريا، وإن شاء الله بترجع الأمن والسلام، ونتمنى إنه تكون سنة خير على الكل إن شاء الله. أتمنى لكم سنة جديدة إن شاء الله، والنصر والخير لبلدنا وشعبنا وسوريا بألف خير إن شاء الله. نحن اليوم مثل ما عم تشوفوا بابا نويل عم يوزع الهدايا، ونرجع الفرح لسوريا كلها. إن شاء الله هيك سنة خير وبركة على الجميع، والسلام يعم على البلاد كلياتها، وبنتمنى الخير للجميع. نتمنى لهم الخير والسعادة، وكل سنة وهن سالمين، إن شاء الله بلدنا بتضل بخير وقائدنا بخير، وكل عام وأنتم بخير. إن شاء الله كل سنة بتكون سوريا أحسن. كل عام وأنتم بخير لسوريا ولقائدنا، وإن شاء الله جيشنا بحقق الأمان. إن شاء الله من كل سنة هيك بنشوفها لسوريا أحسن وأحسن إن شاء الله، ودائما سوريا بخير بإذن رب العالمين، وراح تضل بخير يا رب. كل عام وأنتم بخير. من كام يوم ودعنا عيد الميلاد، وهلا بدنا نستقبل سنة جديدة، وإن شاء الله كل عام وأنتم بخير على الجميع، وإن شاء الله بتكون سوريا بألف خير، ونقوم من هالمحنة اللي نحن فيها، وإن شاء الله بنعاد عليكم بألف خير وسلامة يا رب. ينعاد على الجيش المناضل، على جبهات القتال، الله يقويه ويحميه ويرحم شهدانا. كل عام سوريا بألف خير.